السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في وصفة جديدة من وصفات نعمان الشهية. اليوم غادي نقدم لكم وصفة اللي صحية 100%، اللي هي عبارة عن سلطة الشوفان. شوفوا معايا المكونات اللي غادي نحتاجو في هذه السلطة، يعني صحية كما قلت لكم 100%. هنايا غنحتاجو 250 غرام ديال الشوفان، عندي جوج كيسان ديال مقدار ديال جوج كيسان ديال العنبة ديال الحليب، وعندي هنايا غنحتاجو باش غادي نصايبو هاد الشوفان شويه ديال السانوج، تقريبا معلقه صغيره، وعندي معلقه صغيره ديال الزعتره. هادو باش غنحتاجوهم باش نسخنو هاد الشوفان باش نحمصوه. هنايا عندي غنحتاجو عود القرفه صغير، وعندي جوج معالق كبار ديال الزبيب، وجوج معالق كبار ديال التمر هنايا قطعته، سبق لي انني قطعته من قبل. وعندي هنايا الياغورت غنحتاجو ياغورت واحد فاش غادي نرقدو هاد الشوفان. خليكم معايا نشوفوا طريقه التحضير ديال هاد السلطه، اللي هي كما قلت لكم سهله جدا وما كتحتاجش مكونات كثيره وصحيه 100%. ندوزو دابا لطريقه التحضير ديال هاد الوصفه اللي قلت لكم كما قلت لكم سهله جدا. هنايا على نار هادئه غادي نرميو الشوفان ديالنا، 250 غرام ديال الشوفان. غنقومو بالتحميص ديالو، يعني كما كتعرفوا كاينين الناس اللي عزيز عليهم الشوفان ولكن ما تيعرفوش كيفاش يستعملوا هذا الشوفان. كيجيهم تقريبا بحال قلتي خضار، يعني ما غاديش يقدروا ياكلوا. انا لقيت لكم واحد الطريقه اللي سهله وبسيطه وصحيه 100%. غادي نقوموا بتحميص هذا الشوفان لمده 5 دقائق تقريبا، على ما بين عطا هذاك اللون ديالو شويه اللون ديال الذهبي. كما قلت لكم ما كنجهدوش على البوطه، يعني كنخليوها نار هادئه باش ما يتحرقش لينا هذا الشوفان. ونضيفوا ليه هنايا ديك المعلقه الصغيره ديال الشانوج، وغادي نحاولوا نسمو بالزعتره. معلقه صغيره حتى هي غير باش تعطي هذيك النسمه ديال الزعتره. اللي بغى يستعمل حبه حلاوه النافع اولا اي من هاد الاعشاب اللي كتكون زوينه منسمه يقدر يستعملها على حساب الذوق ديال الشخص. هنا غادي نستمروا بهذه الطريقه حتى يتحمر لينا هذا الشوفان، وندوزو باش نشوفوا الطريقه ديال التقديم ديالو اللي غتكون حتى هي سهله وبسيطه وما كتحتاجش بزاف ديال الوقت. من بعد كما كتشوفوا معايا هنايا الشوفان ديالنا تحمر كما قلت لكم 5 دقائق، المده ديال 5 دقائق. هانتوما كما كتشاهدوا معايا ها هو وجد. غادي نقوموا بالعمليه الثانيه اللي غنحضروا بها هذا الشوفان. غادي نضيفوا ليه هنا كما قلت لكم عندي مقدار ديال 2 كيسان ديال العنبه ديال الحليب اللي غادي نرقدوه فيه. غادي نضيفوا هنايا عندنا الياغورت كامل، ونضيفوا ليه هنايا 2 معالق كبار ديال الزبيب، وغنضيفوا ليه هذيك النص ديال العود ديال القرفه. ما تكثروش القرفه حيت كتطلق شويه ديال الحروريه، انا فضلت ندير غير النص باش تعطي غير هذيك النسمه ديال القرفه. وغنضيفوا هنايا 2 معالق ديال التمر اللي سبق لي انني قطعته ووجدته.
غنقوموا بهاد العمليه هذا، نخلطوا هاد المكونات ديالنا حتى تجانس. هنا بالنسبه لهاد السلطه يعني غادي تخليوها مده ديال 3 السوايع حتى 4 السوايع في الثلاجه باش تبرد، وباش حتى داك الشوفان يشرب هذاك الحليب ويرطب باش يولي واجد ويكون في المتناول، ونقدروا نستعملوه ديك الساعه. يعني غادي يكون رطب كما قلنا. يعني الناس كيعانيو من الشوفان كيقول لك هو صحي، ولكن ما كايناش شي طريقه اللي من غير انك طيبوه في حساء ديال الشوفان ولا شي حاجه، ولكن لا نقدروا ناكلوه هو بلا ما نديروا ليه الحساء، يعني غير مع السلطه. نتوما كما كتشاهدوا الشكل النهائي ديالو كيجي بحال هكا، وغادي يشرب مازال الخليط ديالو، غادي يرطب يشرب هذيك العصاره ديالو، ونقدموه من بعد ان شاء الله. شوفوا الطريقه ديال التقديم النهائيه اللي غادي تعجبكم بزاف. من بعد ما وجد لينا الشوفان ديالنا كما قلت لكم خصكم تخليوه في 3 السوايع حتى 4 السوايع في الثلاجه. هانتوما تشاهدوا معايا، انا سبق لي انني وجدت هاد السلطه. هانتوما كما كتشاهدوا معايا كيفاش كيجي هذاك الشوفان من بعد ما كيشرب هذيك العصاره ديالو كامله، كيولي رطب وكيولي زوين بزاف. غادي يعجبكم، وانا متاكد غادي يعجبكم 100%. هانتوما كما كتشاهدوا معنا. بالنسبه للمرافقات ديالو او لي فخوي اللي غنحتاجو، هنا قطع صغيره من لافوكا والموز والبعويد والكيوي، وعندي حتى الرمان. يعني بالنسبه لي فخوي ماشي بالضروري انكم تستعملوا هادشي كامل، تقدروا تستعملوا اي حاجه بغيتوها، يعني على حسب الذوق، على حسب الرغبه، على حسب اي حاجه، يعني ماشي بالضروري هادشي كامل. بالنسبه للمكسرات غنحتاج التمر واللوز والكركاع غادي نحتاجهم، والبذور الخشخاش كما كتعرفوهم راه موجودين عند اي عطار، كتلقى عنده بذور ديال الخشخاش غادي نزوقوا به في الاخير. وعندي العسل، حتى اصلا ما كاينش هاد الوصفه ما فيهاش يعني السكريات بزاف، غادي نحتاجو غير العسل باش نقدموه لكم. ندوزو لطريقه التقديم النهائيه اللي غادي تعجبكم بزاف. بالنسبه لطريقه التقديم النهائيه غادي نقوموا على هذا الشكل هذا. غادي نوزعوا هذاك الشوفان ديالنا اللي كنا سبق لينا اننا وجدناه في الاناء ديالنا بهذا الشكل. يعني الناس اللي كيبغيو الاكل الصحي، يعني ها هي وصفه اللي صحيه كما قلت لكم، وما فيهاش المكونات بزاف، يعني المكونات اللي موجوده عند الناس كاملين. كما قلت لكم هنايا يعني بالنسبه للتزيين ديالو كيبقى حسب الرغبه، يعني ماشي بالضروري ان نقدروا ناكلوا هذا الشوفان ديالنا على هذا الشكل هذا، يعني ما غنحتاجوش لا اللي فروي لا حتى شي حاجه، وداك الشيء كيبقى حسب الرغبه ديال الشخص. هنا غادي نوزعو هذوك لي فخوي ديالنا. هنا غنبدا بالرمان، كيعطيه حتى هو واحد المنظر اللي كيكون زوين، يعني كما كنقولوا حتى العين كتاكل. انا تعمدت انني نختار هاد الالوان هادو باش يعطيو الطبق حتى هو واحد المنظر اللي يكون زوين. هنا غادي نقدم هذوك الموز، قطعه ديال الموز حتى هما على هذا الشكل هذا.
الكيوي، قطع ديال الكيوي حتى هما بهذا الشكل. بالنسبة للبويض حتى هو نفس الشكل، يعني نوزعهم على الطبق ديالنا اللي كما قلت لكم صحي 100%، وغادي يعجبكم بزاف. هنا قطعه ديال الافوكا حتى هي مغاديش نكثروا منها، غنديروا غير 2 قطع فقط للتزيين. نقوموا بإضافة قطعة ديال الرمان في الأخير هنايا. بالنسبة للمكسرات حتى هما غادي نقوموا على هذا الشكل. مكسرات تقدروا تستعملوا الكاوكاو، اي مكسرات عندكم في الدار تقدروا تستغنيوا عنهم، ما تستعملوهمش، غادي يجي بنين 100%. يعني ماشي ضروري ان يكون مكسرات باش يكون هذاك الطبق زوين. هنا غادي نضيفو هادوك بذور الخشخاش على هذا الشكل. باش كيعطي واحد المنظر اللي حتى هو زوين. وفي الاخير غادي نضيف العسل. كما قلت لكم هنا حنا مركزين على الاكل الصحي، يعني ما غاديش نقوموا بتحليه هذا الطبق بالكثير، يعني غير شويه ديال العسل باش يعطي هذاك اللمعان ديال هذاك الطبق فقط، ماشي يعني غادي نكثروا من الكميه. يعني هنايا تقريبا قل من معلقه صغيره. كما كتعرفوا ان الشوفان تيكون مسوس، يعني ما عندوش واحد النكهه اللي ما فيش زعما السكريات ولا شي حاجه، يعني فقط انا تعمدت انني نزيد شويه ديال العسل في الاخير، وبهذا يكون الطبق ديالنا وجد. كما كتشاهدوا معنا طبق يعني بسيط وسهل جدا. نتمنى تكون الوصفه ديال اليوم عجباتكم، ونلتقيو ان شاء الله في وصفه جديده ان شاء الله من وصفاتنا المنشئه. ما تنساوش دائما الاشتراك الا كنتي من الناس الجداد اللي تابوناو في لاشين، وضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد، والى ملتقى قادم ان شاء الله مع وصفه جديده.